من بعد ما تكلمت في الفيديو السابق على التطبيق ديال l'enduit والصباغه ديال الماء، ان شاء الله اليوم غادي ندوزو تطبيق ديال الديكور، كيفاش نخدموه وكيفاش غادي نبداو الطريقة ديال الديكور، سواء كان ديكور ديال الخيال او لا الديكور ديال سيلفيا او لا شي ديكور اخر بغاة لك مول الدار. المراحل اللي خصنا نخدمو بها الديكور، كيخاص الحائط ديالنا يكون مهيئ مزيان او الصالون، حتى الصباغه خصها تكون مزيانه، وحتى الجودة والاتقان اللي خص الانسان يخدم بها. يعني ما يشريش داك السلعة اللي كتكون رخيصة في نفس الوقت، وتكون سلعه اللي هي مزيانه اللي ما تحشمكش مع مول الدار. فهنا كتكون كتخدم الديكور ديالك وانت مرتاح. الديكور ديالنا اللي هو سميتو الديكور ديال الخيال، فهاد الديكور ديالنا ديال الخيال خاص يكون كما قلنا الحائط ديالنا او لا الصالون يكون مهيئ ب l'enduit مزيان والصباغه مزيانه. هاد الديكور هذا ديال سيلفيا انه يمكن لك تغسلو بالماء كما بغيتي، فكيبقى ديكور احسن ديكور هو سيلفيا. اما بالنسبة للخيال فهي غير كتمسح بشيفونه ناشفة. فالديكور ديال سيلفيا يمكن لك تغسلو بالماء، راه كيبقى هو هو نفسه كما خدمتيه كما شفتيه، راه كيبقى هو. هاد الديكور ديال الخيال كنخدمو به جوج ديال الطريقات. الطريقة اللي خصنا نخدمو بها، خاصنا نسارجيو الحائط ديالنا في ال couche الاول ونخليوه من بعد 24 ساعة او لا 8 ديال السوايع باش كينشف لنا الحيط ديالنا. عاد كنبداو بالمرحلة الثانية اللي هي تطبيق ثاني، فهو في المرحلة الاخيرة وهي ديال ال finition. اللي سميتو الخيال راه هي كيتمسح، يعني ما يمكنلكش تغسلو بالماء او لا تفزق البونجا او لا شي شيفونه شريتيها مع ال droguerie او لا شي حاجة وفزقتيها وبديتي تتمسح بالديكور ديال الخيال. فالديكور ديال الخيال كتمسح بالشيفونه تكون ناشفة. ندوزو لواحد الديكور اللي هو سميتو سيلفيا، اللي هو مطلوب وكاين حاليا دابا في السوق. فهو الديكور هذا اللي اسم ديالو هو سيلفيا، يمكن لك تخدم بها وانت مرتاح. فهاد الديكور هذا كيمشي على couche واحده، يعني انه يكون الحيط ديالنا مهيئ مزيان، ما فيه لا خبشه ولا حتى شي تقابي، فكيكون الحائط ديالنا واجد كنخدموا فيها بال couche الاول. كما لاحظتوا معايا في الفيديوهات السابقة، راه غادي تشوفوا الديكور ديال سيلفيا كيفاش داير بالطريقة ديالو وبالخدمه ديالو وبحتى الزواق ديالو. بغا نخدموا ليه الصباغه او لا عنده شي سؤال فمرحبا به يتواصل معنا عبر.